انت خربت حياتي ودمرت كل شيء. صحيح اللي عم تقولي؟ انا من تحت راسك مستحيل بقى كفي حياتي وانا مرتاحة. قولي لي هلا انت في بعقلك شيء؟ في شيء انا لازم اعرفه. انت لازم تتركي الشغل. يا ناس هون يا حرامية بالبيت. ليكا هاي هي الحرامية، امسكوها بسرعة، اركضوا اركضوا. امرأة، إذا سمحتي لحظة. يوميا 6:45 المساء على MTV.